La tour Eiffel منا خاوتي. نروحو Eiffel Tower، من تم نقبدو واسمو، نقبدو واسمو picture، نديرو شوية picture ونقبدو المترو، نعاودو نولو خلاص. والسلام عليكم. تما راك de Triomphe يجيك ملهيه، تهبط كيما راني هابط Champs-Élysées، pont Trocadéro، راك في Eiffel Tower. هاي الزهرة، نتوما ليكم كاع الشوارع. هذا تاع officiel تاع football تاعهم تاع باري. هادو تاع sunglasses لها Solaris، ماشي ماركا vraiment، ما كان والو. هاذيك باريس سان. صايبين عندك هنا اديداس. خاطي سمحوي كي يمشي ما عنديش ال holder، phone holder هذاك هو يخرج لك الفيديو steady كيما يقول لك، انا ما عنديش. هادي la galerie، هادو اسمو gelato، les macarons، ال croissant، صح غالي ضربة بسرعة. هادي غاليري كاع واش فيها، ما عنديش الوقت. هذا هو بول، لا هذا بول يا اخو، عنده واحد الماكلة ما شاء الله. سنوريكم à peu près prices هنا. هم prices خويا العزيز، هم ساندويتش 12 يورو. 16. Pain chocolat 350. اسبريسو كيما الانجليز 32 ça va. هاي راح راح Eiffel Tower وندير شوية picture شوية فيديو ومن تم نقلع خلاص. تسمى ما عنديش الوقت ولا فناك. هذا الزمان راكم تشوفوا، هذا زمان كي كان يبيع les CD زمان، فهمت، كاسيطة les CD وهذوك DVD player. هذا نعم نشفى كنا ندخلو هنايا، كنت ندخل ونحط الاخر ونسمع، راك تعرف تقتل الوقت ولا راك تدور. هذه هي ال Sephora تاعهم. دخلت l'anglais ça fait longtemps mais كيف كيف تسمى ما كان لا. هاي ال Sephora. هذا وشنو؟ هذا وش يبيع؟ معنا بيع تاع معنا شغل بان وليد حومه كاع ال secteur. نشفى الزمان عندها بزاف، كتر من 21 سنة. تلاقيت ب acteur هنا واسمه او مات، روبي ويليام. روبي ويليام ماشي روبين ويليام، ماشي روبي ويليام، روبين ويليام، sorry راني انا غلط. روبين هذاك الامريكان اللي كان يضحك هكذا. Is it matching outfit or what? Matching outfit. قلت لكم، قلت لهم راكم لابسين matching outfit، ما كاع كيف كيف. المهم كان تجي جايز هذاك الوقت، راكو تعرفوا خوتي، ما كانش عندنا تليفونات وكذا، كانت عندنا واحد l'appareil photo jetable، وانا هذاك الوقت ما جبتش هذيك l'appareil photo jetable. تسمى الله غير ناس ملاح سقالي. و هادي عندها العط، تشوف فالونتينو. ها دور دور خالي دور، شوف ما طوب ولا صدم. المهم سقالي هذاك قلت لكم سقالي روبين ويليامز، درت مع مسكين خمس معايا parce que مات ربي. الناس ملاحة، الله ما يتكبر يا خاوتي. سقالي خمس معايا هاي كدا، قلت له I watch your movies، هذاك كنت نسلك شوية l'anglais، like you ال boulanger. المهم لا روبين ويليامز هذاك غير antique، God bless his soul كيما يقول. ان شاء الله لو كان على الوقت يقتل روحو، راك تعرف شغل depression يقولوا بالانجليزية depressing، he got depressed، فهمت؟ anyway انا ما نطولش دوك هكذا. هذه هي الشونزيزي، هذا ما كان تعاود من الجهة الاخرى، تسمى انا قريب تخلص ولات ما كانوا هذا. انجليز خير منها خاوتي. هذيك اسمها Regent Street، Oxford Street، لا خير منها. ها Foot Locker هذا شنو هذا ما تخافش، هذا cheap ماشي كيسون، هذا quality تاعو مليحة، هاز quality. شوف القهوة هذه شابة يا الله، عربيات كاع مع الزواتن، ها كاع مع الزواتن، العربيات كاع مع الزواتن، بهدلونا يا خاوتي، لا بهدلونا. Anyway جا البارحة كليت هذاك واسمو الطاكوس تاعهم هذاك، السنة تكسرت لي، ما عجبنيش، شي زعما ماكلة السيد منها الله يعلمني على راسي. خلاص les Champs-Élysées قلت لكم ما كان والو، هاي ضرب منا لهيه، هاي شونزيليزي ما كان والو. عاود لها انت كيش تعاود لها هكذا وتطلع. ماهيش تبان لي واسمو Eiffel Tower، هادي la Tour Eiffel، market man. Right? ما شكيتش فرنسية. She waved to the camera. حاك معاهم وخلاص. بصح انا شو كيف راني ما لبش لاكوست، ها بولو على بيها ما لبش كيما تاوانا. والبولو هادي مقطوعة جيزة، ها جيزة ما كاش، ما تلقاهاش. مو منا راني نتبع حسب ال touristes، l'intelligence تاعي تقول لي منا. ها ال shower، ها ادخل عطيها الدويشة، ها نحي كي تكون واسمو انا نقطع ما نستناش كاع. انا كيما اسمو red man ولا green man ولا. نقطع parce que ما كاش الوقت. Oh, I like your bike. Nice bike. Oh, it's nice. هاك هادو هما الطاكسيات تاع فرنسا. كي يكون green تسمى تقدر تشدو، كي يكون حمر راه كاين client داخل. باك نشوف الساعة خاوتي بالتليفون الآخر. الزوج غلطة حق تماك على الزوج هذاك هو. ندير شوية تصاور نقلع نعاود نولي Gare du Nord. Gare du Nord نقبل شوية train ticket. نعاود نولي نروح l'aéroport نشد طيارة منه، من بعد نوري انه يلحق البلاد اللي راني رايح لها نوري لكم وين راني رايح. مانيش حاب نحلب شغل هذيك البلاد la bella vita ننطلق من هناك. أو حال ما شاء الله. اليوم 20 خاوتي انا كي نمشي قدرت كوبي هكذا واسمو كي الحق نوريكم parce que راهي 12 minutes. هاي شحال شابه هذا واسمو jardin، هذا jardin يقولوه français، كتعرف خير من الفرنسي، انا نسيت الفرنسي. عندك toujours playground babies les kids يلعبوا. شابه الفوار هذه ما شاء الله. فرنسا خادمين بلادهم خادمينها. هذاك واخا restaurant ملها. احنا نروحو منا لا سخانة يا خوتي. هيا خوتي كي الحق راني نوريكم Tour Eiffel صحيتو.